مرة واحدة كل يومين. هكذا حدد الطبيب الذي ترونه لكوريا الجنوبية مواعيد تناول الدواء. فأي دواء هذا يا كيم؟ وكيف جعلت محاربي الساموراي يفرون إلى الملاجئ خوفا من صواريخك؟ الرئيس الممثل يقولها لأبناء المناطق التي انضمت لروسيا: لن أسمح لكم بالمغادرة والذهاب إلى بوتين. وماكرون يتعهد لزيلينسكي باستعادة ما التهمه الدب الروسي من الأراضي الأوكرانية. حفيد عثمان يخاطب اليونانيين: أعرف من سلطكم علينا وأنصحكم بالتراجع. وبين كل هذا التوتر، العم سام يعبر عن اطمئنانه تجاه التنين الصيني. فما الذي غير السياسة الأمريكية؟ ومن أين ظهر كابوس جديد للأوروبيين يخيفهم أكثر من البرد والظلام؟ من سيفرض كلامه؟ إذا أردت أن يفقد هذا الرجل أعصابه فذكره بأن دونيتسك ولوغانسك وزاباروجيا وخرسون أصبحت مقاطعات روسية بقانون روسي وإنكار دولي. هذا ما جعل زيلينسكي يفقد سيطرته على نفسه ويعاقب بالاحتجاز كل شخص منح قلبه لبوتين. نعم، الرئيس الممثل يأمر السلطات الأوكرانية بمنع آلاف المواطنين من الوصول إلى الجزء الذي التهمه بوتين من مقاطعة زاباروجيا. وهنا يقول عضو مجلس إدارة مقاطعة زاباروجيا فلاديمير روغوف إن عدد الأشخاص الذين يرغبون في مغادرة المنطقة التي تسيطر عليها سلطات كييف بالآلاف، وحتى الآن لم تسمح لهم القوات الأوكرانية بالوصول إلى الأجزاء المحررة. بهذا الإجراء الأوكراني الغريب يكشف زيلينسكي للطرف الآخر شعوره بالقلق الحاد، ولكن مكالمة هاتفية من رئيس فرنسا كانت كفيلة بطمأنة الرئيس الأوكراني. Don't worry my friend, we will take back your lands. نعم، الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون وخلال محادثته مع زيلينسكي يدين ضم روسيا للمقاطعات الأربع، ويتعهد بمساعدة صديقه الممثل على استعادتها. ولكن عن أي استعادة تتحدثون وبوتين يرسم حدود مناطقه الجديدة؟ مجلس الدوما الروسي يعلن أن جمهوريتي دونيتسك ولوغانسك ومقاطعتي زاباروجيا وخرسون ستصبح جزءا من روسيا داخل الحدود التي كانت موجودة في يوم إنشائها، وذلك وفقا للمعاهدات المقدمة للمجلس. فمن سيفرض كلامه في نهاية الأمر؟ رجل المخابرات أم الرئيس الممثل؟ ضعوا توقعاتكم في التعليقات. صاروخ كل يومين. أنا موجود هنا وسأظل كابوسا عليكم. هذا ما يقوله المجنون لكوريا الجنوبية باستمرار عبر الصواريخ البالستية. فمجددا وسائل إعلام كورية جنوبية أفادت أن كوريا الشمالية أطلقت صاروخا بالستيا باتجاه بحر اليابان. الزعيم الكوري يلعب بأعصاب جيرانه الجنوبيين ويثبت لأمريكا قوته العسكرية. فما الذي أخافكم يا أبناء الساموراي؟ هيئة الإذاعة اليابانية قالت إن الصاروخ البالستي التابع لكوريا الشمالية حلق فوق أراضٍ يابانية، مما دفع الحكومة اليابانية لمطالبة مواطنيها بالبقاء داخل المباني وإيجاد الملاجئ وفقا لوكالة كيودو للأنباء. ولا ننسى متابعينا أنه خلال 10 أيام هذا الصاروخ البالستي الخامس الذي يطلقه كيم، أي إنه يطلق صاروخا كل يومين وفقا لوكالة يونهاب. ما سر الالتزام بهذا الموعد يا كيم؟ هل تعطيهم دواء أم صواريخ بالستية؟ شتاء نووي. لم يعد الشتاء القارس والمظلم أكبر مخاوف القارة العجوز، فتصاعد الأحداث جعل الأوروبيين يخافون شتاء نوويا سيقضي على الجميع. النائبة في البرلمان الألماني سارة فاغنكنيشت تعبر عن خوفها.
الحزب الاشتراكي الديمقراطي يجرنا إلى صراع قد ينتهي بكارثة نووية. الدبلوماسية وحدها هي التي ستمنع المزيد من التصعيد. هذه رسالة للمستشار الألماني أولاف شولتز الذي يعد عضوا بارزا في الحزب وداعما أساسيا لهذا الرجل ضد بوتين. وفي المقابل صحفي أمريكي يسخر من مطالب الرئيس الممثل بالانضمام إلى الناتو ويعتبر أن موافقة الغرب على ذلك ستسبب حربا نووية. وفي مقال على صحيفة The American Conservative يقول الصحفي برادلي ديفلين: من الوهلة الأولى يبدو اقتراح زيلينسكي سخيفا لدرجة أن المرء يعتقد أنه يقدم أحد عروضه الكوميدية. عرضه السياسي هذا ليس مضحكا البتة. يجب على زيلينسكي أن يشعر بالخجل لأنه يدفع العالم إلى حرب نووية. هل تسمعون هذه التحذيرات أيها الساسة؟ أم إنكم مصرون على جر العالم إلى حرب نووية؟ الصين ليست تهديدا. من داخل هذا البيت المشؤوم خرجت البسوس نانسي بيلوسي في ذلك اليوم متوجهة إلى تايوان لاستفزاز الصين، ومن بعدها لم تهدأ معركة التهديدات بين العم سام والتنين الصيني، ومرات عدة أمريكا تحذر الصين من إقدامها على غزو تايوان. فما الذي تغير حتى اطمأنت أمريكا وزال قلقها من التنين الصيني؟ حيث يقول وزير الدفاع الأمريكي لويد أوستن: الولايات المتحدة لا ترى تهديدا صينيا مباشرا بغزو تايوان، وسنواصل العمل على توفير القدرة اللازمة لمساعدة حلفائنا في الحفاظ على منطقة حرة ومفتوحة بين المحيطين الهندي والهادئ. حول العالم، صحيفة ديلي ميل البريطانية تكشف عن اختراق ونشر التفاصيل الشخصية لرئيسة الوزراء البريطانية ليز تراس، بالإضافة إلى 25 عضوا في حكومتها على شبكة الإنترنت. فكونوا حريصين على خصوصيتكم أصدقائي المتابعين، فلم تستبح حياة الناس ومعلوماتهم إلا بعد اختراع الإنترنت. وقع الرئيس الروماني كلاوس يوهانيس إلى جانب 7 رؤساء آخرين من دول الناتو بيانا مشتركا أعربوا فيه عن دعمهم لانضمام أوكرانيا إلى حلف شمال الأطلسي لترد بلغاريا فورا برفضها للأمر. ففي بيان له أعرب الرئيس البلغاري رومان راديف عن معارضته لقبول أوكرانيا في الناتو بشكل سريع. في خطاب بمناسبة يوم الاستقلال في قبرص، وزير الدفاع اليوناني نيكولاس باناغيوتوبولوس يقولها لتركيا: لنا الحق باتخاذ جميع الإجراءات الدفاعية عن جزرنا رغم تهديدات تركيا. وهنا يأتي الرد من حفيد عثمان: نعرف جيدا من أطلق العنان لليونان من أجل التهجم علينا، فنحن على دراية باللعبة التي تحاك ضدنا، وننصح الحكومة اليونانية بالابتعاد عن الاستفزازات التي ستؤدي إلى كارثة لها ولشعبها. متابعين الأعزاء، هل توافقون النائبة الألمانية في تحذيرها من إمكانية اندلاع حرب نووية؟ ولماذا هدأت أمريكا من سياستها الحادة تجاه الصين بشكل مفاجئ؟ نسعد بقراءة آرائكم في التعليقات.